السلام عليكم. قصتنا اليوم قصة إبداع صراحة، إبداع في ارتكاب الجريمة. لكن أنا أعتذر على التأخير، ممكن أني أنزل فيديو وثلاث أرباعكم نايمين، لكن اللي يقعد الصبح ولا الظهاري وهو يعني يتغدى ولا ياكل شيء حلو كذي يسمع القصة هذه يستمتع. لكن قبل أقول لكم القصة، ليش تأخرت؟ أنا تأخرت لأني قاعد أجهز لكم مسابقة وراح أوزع فيها جائزة عبارة عن آيفون، لكن ما هو آيفون واحد ولا آيفونين ولا 3 آيفونات ولا 4 آيفونات، 5 آيفونات أبو 3 كاميرات، 5 عدا ونقدا. والمشاركة راح تكون داخل الكويت وخارج الكويت، والمسابقة راح تكون على الانستغرام. يعني من الحين قبل لا أعلن عن هالمسابقة اللي بعد أيام قليلة جدا، أرجو أنكم تتابعوني على الانستغرام. راح أحط لكم أكاونتي، أو ادخل فقط اكتب بالانستغرام أبو طلال الحمراني راح أطلع لك، وشعاره نفس شعار اليوتيوب، سوالف طريقة. فتابعوني خلال هالأيام البسيطة إن شاء الله، راح أعلن عن القصة وفيها 5 آيفونات حلال زلال إن شاء الله، وإن شاء الله تبيض الوجه، وهذا أقل ما يمكن إني أقدمه للمتابعين. استانستوا بالآيفون؟ اخذ الصدمة عندك الحين. قصة صادمة بجميع المقاييس. أنا مصدوم من الصبح وأنا لما قريت السالفة، وبصدمكم الحين قبل لا تنامون. في سنة 2008 أردنية من أصل فلسطيني. الحين يطلعوا لي ليش تقول من كلنا واحد؟ لا، هي من أصل فلسطيني، لأنها فعلا من أصل فلسطيني لكن أردنية، ونعم بالفلسطينيين ونعم بالأردنيين. هذه متزوجة أردني، عمرها 22 سنة، وعايشة في منطقة الزرقاء في عمان، جنوب عمان عفوا، الأردن. هذه المرأة عندها بنت عمرها 4 سنوات من زوجها، وكانت ساكنة في شقة بجانب شقة حماتها أم زوجها. مشكلتها بالحياة حماتها كل يوم والثاني طابة عليها، تشيك على البيت، تشيك على المطبخ، تشيك ها نظفت ولا لا، عملتي غدا منيح لابني ولا لا، ابني شو بياكل، ابني ما عم بيتغذى مثل ما كان عندي هو صغير، ابني. جننت المرأة، وهذه عمرها 22، يعني مو مستوعب العملية. والعجوز هذه اللي عمرها 55 بلدها بلوة. مالكم بالطويلة، يوم من الأيام طبت هالحمات على زوجة ولدها. لاحظت أن ولدها لما يروح للشغل تقوم هالبنية هذا تخربط بالتليفونات، تتكلم هذا وتكلم هذا، يا رب دخيلك يستر علينا. قالت لها شو قصتك؟ وقامت تسوي لها مشاكل، وأنا راح أفضحك عند ابني، وبخليه يطلقك، وبخلي. المهم يوم من الأيام صارت مصيبة كبيرة. العجوز طبت عليها وشافت البنية هذه كذلك عندها تليفون، وعادت نفس الغلطة انها ردت تتكلم أحد الشباب. قالت له أنت من وين لك أصلا تليفون إذا احنا شايلين منك تليفون آخر مرة؟ طلعت الزوجة هذه الخبلة بايعة ذهبها وشارية فيه تليفون علشان تتكلم فيه من وراء زوجها ومن وراء حماتها. لما اكتشفت حماتها ان هذه قامت تتصرف بالذهب انها تبيع عشان خرابيط وكذا، قالت حق ولدها طق زوجته واخذ منها الذهب وخشه عند امه. تقولوا لي شنو خشه؟ يعني خباه عند امه. المهم الامايه اخذت الذهب وخشته عندها، احرمت البنيه من ذهبها. البنت هذه قامت تغلي، صارت كابوس هالحمات، كل يوم تجيب لها مصيبة. وهذه البنت هم لعوب، يعني هم ما تقعد راحة، مفرفرة،
رايحة رادة تدور هالمصايب والمشاكل. ويجي العيد، فعلا العيد اللي جاب العيد، ثالث أيام العيد دخلت الحمات على زوجة ولدها. شو بتعملي؟ شو عم تطبخي؟ قالت له يا عم احنا يعني عيد، خلاص حلي عني، خلاص حلي عني، خلاص خليني أعيش. لا شو ابني طالع ولدها طالع مسافر ما ادري وين رايح، فرتبي له البيت قبل ما يجي وقبل ما. هالمرة فكرت تفكير شيطاني. يا صدمة يا جماعة، شنو سوت؟ قالت هذه فرصتي، بالبيت كله ما في إلا بنتها الصغيرة اللي عمرها 4 سنوات وهالعجيز، والناس مشغولة بالعيد وكذا وما حد عندهم. وتقوم هالبنية ومسكت سكينة المطبخ وتهجم على حماتها. الحمات أول ما شافت البنية ماسكة سكين حاولت أن تهرب، تبي تطلع من الباب. قامت البنت ونطت عليها مثل الجاثوم، وطاحت الحمات على وجهها، وهذه بركت فوقها. يوم بركت فوقها وتقوم تطعن فيها مرة ومرتين. الحمات من حلاوة الروح قامت فضت هالبنية وقامت تركض. وين راحت؟ شافتها ماسكت لها الباب، انحاشت ودخلت الحمام. يوم دخلت الحمام مسكينة من الطعنات داخت، طاحت مرة ثانية في الحمام. دخلت وراها الجنة، الله لا يبارك فيها من جنة. ايش سوت فيها؟ قامت لفت، تعرفون الهوز مال البربيش هذا اللي يغسلون فيه شطاف، وتلفه على رقبة حماتها وهي قاعدة فوقها لين فارقت الحياة. ماتت هالحمات المسكينة بهالحمام ولا حد درى عنها. طبعا منو اللي قاعد يشوف فيلم الرعب هذا؟ الطفلة اللي عمرها 4 سنوات اللي قاعدة تبكي وتقول لها يا ماما ليش قتلتي تيتا. أنا ما أطنز يا جماعة، جد فعلا هذا اللي قالته البنت، يا ماما ليش قتلتي تيتا. بنية عمرها 4 سنوات تفهم، وتشوف أمها تذبح جدتها تبكي انجنت. قامت صرخت عليها الأم، قالت لها روحي نامي، مالك شغل. قاعد تصرخ، صارت مجنونة يعني، روحي نامي مالك شغل في الموضوع. الطفلة هذه خافت، دخلت غرفتها وقعدت ورا الباب من الرعب، لا تقدر تنام ولا تقدر تسكت من البكي. قامت هالجنة وعلى طول بعد ما ماتت الحمات وتسحبها من الحمام وتحطها في الصالة وتلفها في اللي هو الفرشة الزولية هذه الزل، ولفتها سوتها مثل السندويش الله وكيلكم، ونظفت الحمام من الدم ونظفت الآثار، وراحت دخلت على بنتها بالغرفة علشان تهديها. قالت لها يا بنتي لا ما تخافي، خلاص تيتا كانت يعني بتزعجنا ودائما بتأذينا وما ادري شنو. المهم البنت خايفة من امها، شافت امها السكين والطعن وتنط وكذا. المهم البنت مسكينة امها، يعني البنت الطفل الحين اذا خاف وجدت امه ولا ابوه يحضنه يروح يحضن امه من الخوف، يبي امان. البنت هذه مسكينة ما هي عارفة هل الام هذه ايه فعلا مصدر امان ولا لا. المهم الام تعالي حبيبتي وتحضن بنتها تسكتها. تبون الصدمة اللي ألعن من الصدمة اللي بداية الفيديو؟ الأم حضنت بنتها والبنت سكتت من الخوف. قامت الأم شوي شوي تضغط على بنتها في الحضن، مو من زود الحنان، لا، اكتمت أنفاس بنتها واقتلتها علشان بس لا تكون شاهد على الجريمة. يا صراحة
ضربت الأم هذه أروع الأمثلة عن الحقارة صراحة. شيء والله. أنا مرة شفت واحد، بس يمكن شايفين الفيلم الأجنبي اللي إنه قعد لقى نفسه دولة كلها زومبي وما في هو عايش، وتكرمه مع كلب، والكلب هذا عضه واحد من الزومبي، فقبل لا يتحول تكرمون الكلب هذا إلى زومبي كذلك، قام وكتم أنفاسه بحضنه. الأم هذه سوت نفس الحركة لكن بطفلتها، طفلتها الوحيدة اللي عمرها 4 سنوات. يا الله، ما أبشع قلوب البشر إذا صاروا حقارة صراحة. ماتت البنت. أنا أدري وأنتم متعودين أن أعطيكم صدمة صدمتين، صح؟ لا، اسمع الصدمة اللي ما تتخيلها. إيش سوت بعد ما ذبحت بنتها وذبحت حماتها؟ حماتها الحين ملفوفة، مسويتها نفس ورق عنب بالصالة. خذت بنتها، الله لا يبارك فيها، قامت وتقطع بنتها. قصت أول شيء إيدين بنتها من صوب المرفق. يذكر في التقارير أنها حاولت تقص إيدين بنتها لكن ما قدرت أنها تفصلهم عن بعض، بسبة أن السكين اللي كانت تستخدمها ما هي سكين حادة يعني لتقطيع اللحم، يمكن ما تفاواكه أو شيء، فاشلعت الإيد شلع. بعد ما قصت اللي قدرت منه من اللحم، قامت وشلعت إيدينها. بعدين جت على الفخذ، عجزت عنهم، خلتهم مثل ما هم، صفطتها وقطعت راسها وحطتهم في أكياس. هذه بنتها راحت حق العمة. هي الحين بلشت في البداية في بنتها وما نفعت معاها الطريقة، لذلك عرفت أن الجدة هذه لحمها كبير، يعني لحمها عضل شوي، ما راح تقطع عدل إذا الطفلة ما تقطعت. فقالت خلاص تشلون، حطتهم كلهم مع بعض في الزولية ولفتهم وحطتهم في أحد الغرف وقفلت عليهم وخلتهم أكثر من يومين. زوجها رجع من السفر، وزوجها الظاهر أنه يجي ويروح عنده أصلا شغلته يمكن نفس الدولة لكن بعيد عنها، يعني يحتاج أنه يقعد هناك 2-3 ويرجع يوم كذي. زارها، قال لها وين البنت فلانة؟ قالت البنت مع جدتها. قالت زين وينهم؟ رحت عند أمي أنا ما حصلتها. قالت لا، هم راحوا إنه يزوروا يعني ما أدري زوارة، يفترون على بعض البيوت في عمان من أقاربهم كذا، فقالوا إنه بيبيتون عند فلانة ويبوتون عند فلانة. الرجال صدق، رجع مرة ثانية، سافر ثاني يوم. هني حست إن الموضوع راح ينكشف، قررت إن تغير مكان الجثث. قامت خذتهم وجابت الفرش بيتها، الفرش كله عبتها كله، قامت تلفلف فيهم كلهم مع بعض علشان الريحة ما تطلع، وحطتهم في الغرفة مرة ثانية. قام زارها أبوها من فلسطين. أبوها لما دخل البيت على طول شم ريحة غريبة، لأن الكلام هذا عدى عليه 4-5 أيام، فشم ريحة عفن وريحة كذا. فسألها قال له شنو هالريحة هذه؟ في شيء غريب في الموضوع هني؟ قالت لا ما في شيء وكذا. المهم البيت يمكن قطة ميتة، يمكن بنتك وين؟ بنتي عند جدتها ورايحة تزور وما ادري شنو. المهم قال له خلاص أنا بمر عليك يوم ثاني. بعد ما طلع حست انها راح تنكشف، طلعت الجثث للمرة الثانية. توقعوا يا جماعة علشان التخلص من الجثث، جثة بنتها الوحيدة وحماتها، ايش سوت؟ راحت جابت الصوبة هذه عندهم نفس اللي عندنا احنا نسميها دفايات، لكن دفاياتهم على مازوت، على غاز وكذا، تشب نار. قامت وولعت بالجثث، تاخذ قطعة وتحطها في الصوبة علشان تحرقها وتذوب، تصير نفس الرماد. تخيل شخص يحرق جثتين
بجهاز صوبة دفاية. شنو القلب اللي عليك؟ وهذه بنتك اللي قاعدة تحرقين فيها، وهذه حماتك. مالكم بالطويلة بعد ما مر أكثر من أسبوعين والرجال رجع مرة ثانية وشك أن أمه فيها شيء وبنت اختفت، قاموا بلغ الشرطة بدأت تبحث وعمموا عليهم، ما لقوا لهم أي أثر لا عند أقاربهم ولا طلعوا برا البلد. رجعوا والقوا القبض على المرأة هذه اللي اعترفت على طول بأنها هي اللي اقتلتهم، وانها احرقت جثثهم عن طريق الصوبة، إلا أن ما قدرت تكمل الجثتين بالكامل، وتبقى منهم في المطوية هذه اللي هي الزل اللي حاطتها تحت اللحاف والفرش اللي داخل الغرفة المغلقة. وهني تم إحالتها للمحاكمة. تقول لي يا أبو طلال أكيد إعدام. نعم، أول حكم نزل عليها إعدام. الحكي هذا صار تقريبا في 2009-2010 المحكمة حكمت عليها بالإعدام، وبعدين تكنسل حكم الإعدام. ليش يا أبو طلال؟ قالوا أنها مجنونة. أحالوها للطب النفسي. الطب النفسي قعدها عنده أكثر من سنة وهو يدرس حالتها. قالوا يبا هذه أصحى من الدكاترة اللي موجودين داخل الطب النفسي. طلعوها مرة ثانية وبدأوا المحاكمة وحكموا عليها للمرة الثانية بالإعدام، وتم تنفيذ حكم الإعدام فيها بعد مرور تقريبا 2-3 من الحكم. وهني انتهت قصة أبشع امرأة في الزرقاء، وحتى أطلقوا على هذه القضية قضية قاتلة الزرقاء. وفي نهاية السالفة هذه أتمنى لكم نوما هنيئا وأحلام سعيدة. فمان الله، مع السلامة.